Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, wassalatu wassalam ala ashraf al-mursalin. Concernant les types de l'électronique de puissance avancée pour les premières années master spécialité machine électrique. Alors, je vais faire ou bien je vais montrer la simulation des redresseurs AML. Mais avant, قبل ما نتكلم قبل ما نلحق la simulation تاع les redresseurs AML, il faut d'abord connaître le fonctionnement des redresseurs classiques ou bien des redresseurs à diode. احنا كنا تكلمنا وحكينا في الكور باللي les redresseurs à diode sont considérés comme des charges non linéaires, c'est-à-dire عندما يكون عندي في الريزون تاعي ou bien في الكاستمر ولا في لي كليون تاعي عندهم des redresseurs à diode, le courant absorbé par ce type de convertisseurs اللي هما les redresseurs à diode يكون généralement courant perturbé ou bien courant déformé, c'est-à-dire riche en harmonique ويكون THD طالع شوية. واحدة من لي سوليسيون مودرن هما لي redresseurs AMLI, spécialement les redresseurs AMLI absorption sinusoïdale. Alors comme une première partie راح نحكي قبل ولا نتكلم قبل على les redresseurs à diode. Je vais faire la conception تاع هاد les redresseurs. Généralement ce sont des redresseurs triphasés. نسيميلوهم نديرو الموديل تاعهم كومبلي ونشوفو الكومبورتمون تاع لا فورم دي كورون phase A, phase B, phase C, ou bien on se limite par une seule phase ونشوفو كيفاش هاد الكورون يكون ريش اون هارمونيك. الوغ نطلعو السيميلينك كيما العادة نديرو موديل وقلنا نجيو هنا للسيمسكيب. فوالا سيمسكيب ومن بعد سيم باور سيستم ومن بعد باور الكترونكس. هنا عندي لو شوا سوا نجيب يونيفرسال بريدج ونخير بلي فيه لي ديود سوا نجيب دي ديود كاريمون دي ديود. خلاص هنا نحي البور تاع الميزيرمنت انفرسي هاد لو ديود لا ديود. فوالا نغليسي بور لي دوزيام كومبوزون. فوالا ندير لو دوزيام برا ندير تروازيام برا وندير البوكلاج نتاعي. خلاص منا باش ندي لا شارج نروح عند لي زيليمون نجيب سيري برونش سيري RLC نرجعها ريزيستانس مع اندكتونس ونديرها كوم شارج في لا سورتي تاع رودريسور. بعد نجيب لي زاليمونطاسيون في الالكتريكال ماشينز نجيب AC فولتاج سورس. فوالا نعطيها هنايا فالير ماكس تاعها نسميها هنا بيك فاليو VP. دوغري ما عنديش بيان سير هو زيرو. لا فريكونس سي اف لا فريكونس سي 1 هرتز سي اف. فوالا نجيب لا دوزيام ديفازاج تاعها قلنا سي موان 120 دوغري. كي نقول موان 120 دوغري 220 دوغري نجم نقول 240 دوغري. لو دوزيام بيان لو تروازيام كيف برك هنا ندير موان 240. هذه سي بور لي دو بروميير ديود لي دوزيام لي تروازيام. نروح عند إليمنت نجيب الجراوند تاعي باش ندير خلاص. دونك باش نشوف الكورون absorbé par ce type de redresseur qui était considéré comme une charge non linéaire نروح عند measurement نجيب current measurement نحطو هنا الكرنت measurement
ونروح عند سيميلينك سينكس ونجيب اسكوب. فوالا نعاود نجي لهنا كوم فوالا نرجع للسين باور سيستم ونجيب باور جايد. هنا انا على بالي بلي لا بيريود سي 0.02 ندي باغ اكزومبل 0.08 ولا ندي كاريمون 0.1 خلاص. نشوف لا فورم تاع الكورون، نحيد ذا ليميت ندير هنايا باغ اكزومبل نسميه CRT. نجي هنايا جو في انفيرسي لي كولور ستايل، ندير هنا كولر اكسس ندير هذا نوار ونديرها شويه كرا. دونك اوتوماتيكمون هنا السيميلاسيون مش راح تمشي، ما عنديش لي فالير تاع في بي وما عنديش لي فالير تاع فوالا، ما عنديش في بي وما عنديش اف. نجي هنا فايل موديل بروبرتيز initialization function وندير باللي في بي اتيغال نديها بار اكزومبل 110 ندير بوان فيرغيل انتري اف اتيغال 50 هرتز بوان فيرغيل وندير ابليكي اوكي. نعاود لونسي السيمولاسيون تاعي. ونشوف لا فورم تاع الكورون تاعي خلاص. هذا هو ابوبري الكورون، باسكو كي نزيد نبدل في لي شارج من بعد اوتوماتيكمون راح يتبدل الكورون. لو كان نجي هنا ندير الاناليز دو سبيكتر ولا الاف اف تي فوالا، ما نبداش من الزيرو باسكو هنا سكان ريجيم ترانزيتوار. بدل لا فريكونس نديرها 50 هرتز وندير هنايا بار اكزومبل 0.04 وندير ديسبلاي ونشوف التي اتش دي تاعي 31.01. داكور. دونك هذه هي لا سيمولاسيون تاع لو ريدريسور اديود اللي هو كنا كونسيديري كوم ايطون ان شارج نون لينيير، ستادير هاد الكورون اللي جاي في لا فاز ا واللي جاي في لا فاز بي واللي جاي في لا فاز سي كاع يكون كورون ريش اون هارمونيك ما يكونش سينيسويدال. في لا دوزيام بارتي ان شاء الله راح هذا الريدريسور هذا نرجعوه ريدريسور امالي ونديرو اون بتيت ديمونستراسيون كيفاش نديرو لا سيمولاسيون تاع هاد لي ريدريسور امالي.